السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي رجالة وحوش الصف الأول للإعدادي، أهلا وسهلا بيك في فيديو جديد مع أخوك الكبير مستر محمد فتحي مدرس الرياضيات والماث. النهاردة إن شاء الله ميعادنا مع مراجعة الوحدة الأولى. طبعا كانت وحدة جميلة ولذيذة، 5 دروس أخدناهم على 3 حصص. إن شاء الله بقى هنراجع الوحدة الأولى كلها. إحنا شرحنا وخلصنا، هنحل بقى. يعني كفايه نقعد نشرح. طب هنحل امتى؟ تعالى بقى نحل النهارده. هنراجع الوحده الاولى، مش شرح، حل. فعايزك كده تسمي الله، تتوكل على الله، تعمل لك كوبايه شاي كده، ظبط بقى الدنيا، تكون فايق ان شاء الله، ونبدا باذن الله. كل اللي انا طالبه منك تعمل لايك للفيديو واشتراك في القناه في ثانيه، مش هياخد منك ثانيه. ادي لحد 3، 1 2 3 خلصت. طيب يا سيدي، هناخد في كتاب التقييمات، في كتاب الزفت ده اللي هو بتاع المعاصر، هنبدأ إن شاء الله نحل. طيب معانا أول مثال بيقول لك إيه؟ اختر. حاضر هختار. أي مما يأتي يساوي سالب 3 أس 2. قلت لك الأس الزوجي طير السالب يخليه موجب، أو واحد يقول سالب 3 في سالب 3، سالب في سالب بموجب، 3 في 3 ب9. هي أي مما يأتي يساوي الرقم الغريب ده. أقول له بص، مبدئيا السالب ينزل، طبعا مفيش حاجه بالموجب ده مش هينفع، ده لازم رقم سالب عشان قدامه اشاره سالب. العلامه هتنط كام مره؟ طبعا هنا المفروض تيجي هنا، يعني 2.5. في 10 اس كام؟ شوفها نطت كام مره؟ 1 2 3 4 اس 4 بالموجب ولا السالب؟ والله يا مستر لو هي نطت لليمين يبقى بالسالب، يعني يبقى بالسالب. يبقى دي الاجابه الصح. طيب تمام، نقول بسم الله. ايه اللي بعده؟ المعكوس الضرب للعدد ده. الجذر التكعيبي لل8 2، الجذر التكعيبي لل27 3. انا مش عايز 2 على 3 اهو زي ما مكتوب كده، انا عايز المعكوس الضربي، نعكسها بقت 3 على 2. الاجابه د. طيب نصف العدد 2 اس اكس، خدها كلمه ومشي حالك. لو عايز نصف العدد نقص من الاس 1، بقت 2 اس اكس ناقص 1، اللي هي الاجابه د. أي مما يأتي يساوي رقم إيه ده كله ده؟ ماشي حاضر. واي خد واحدة منهم، اجمع بقى الأسس. 3 ناقص 3 صفر. اتفضل عندك واي أس 1 ماشي. فيه إكس خد لك واحدة منهم، إكس. سالب 2 ناقص 2 سالب 4، سالب 4 ناقص 3 سالب 7. يبقى واي في إكس أس سالب 7، دي الإجابة باء. أي مما يأتي هو الأكبر. كبير ربنا يا سيدي، ماشي. تعال نفك. بس سالب 3 يعني العلامة تتحرك 3 مرات على الشمال، طبعا لو في هنا صفار يبقى مرة 2 3 بقت 0، علامة 0 0 7 2. طب تعالى لده، لا تتحرك 5 مرات على الشمال، طبعا أكيد ده فين؟ لا فين الكبير؟ أكيد طبعا ده الكبير، ده أكيد صغير ده. طيب دي أس سالب 2، ده رقم سالب، ده أكيد مستحيل يبقى هو الأكبر. ماشي تعالى هنا، 4 و6 تتحرك 7 مرات للشمال، أكيد ده مش محتاج. طيب الجذر التكعيبي الاكس اس 12، قلت لك اقسم الاس ده على درجه الجذر. هنا درجه الجذر 3، يبقى 12 على 3 فيها 4، يبقى المفروض الناتج في الاخر اكس اس 4. يجي واحد يختار دي او صفر. هو عايز جذر مين؟ يدي لك اكس اس 4، تقول لي جذر اكس اس 8، لان بنقسم الاس على درجه الجذر. 8 على 2 هي اكس اس 4. تاني اللي مش فاهم، ناتج ده طلع اكس اس 4، ما اجريش اختار اكس اس 4، لا، جذر مين يديني اكس اس 4؟ جذر اكس اس 8. اكس تكعيبي تساوي سالب 1، يبقى اكس بس بكام؟ خد الجذر التكعيبي للطرفين، جذر تكعيبي الاكس تكعيب اكس تساوي جذر تكعيبي للسالب 1 و1. سالب 1، يبقى تنزل زي ما هي. طيب هنا حاضر، عايز مين؟ عايز قيمة كي، اقسم على اللي جنبها 10 أس سالب 7، اقسم على 10 أس سالب 7، دي مع دي راحت. اتفضل عندك كي تساوي أس سالب 9، طبعا 10 و10 باخد واحدة منهم وبطرح الأسس عشان دي جسمة. سالب 9 ناقص سالب 7، اوعى تتلخبط، سالب في سالب بموجب، سالب 9 زائد 7 يديلك سالب 2. تعال بس نبص بقى الأرقام. في 745، طبعا أس سالب 2 هتحرك مرتين لناحية الشمال كده.
ادي ال 745 في 10 اس سالب 2، العلامه اصلها هنا تتحرك مرتين للشمال، بقت 7 علامه 4 5 هي باء. هش بقى خلاص بقى هش بس خلاص بس خلاص. خش على اللي بعديه. بيقول لك ايه؟ اجب. عيني هاجب. حاضر. هناخدهم كده ايه في السبوره الجميله دي كده اهو. ليه طيب تاني ماشي. ادي السؤال بيقول ايه بقى؟ اوجد مجموعه الحل في ذات اللي هي الاعداد الصحيحه. طيب الزائد بيروح ناقص 1. اتفضل عندك 2 اكس تربيع تساوي 51 ناقص 1 يعني 50. اقسم على 2 اقسم على 2 دي مع دي راحت. اتفضل اكس تربيع تساوي 50 على 2 فيها 25. التربيع بيروح جذر، ما تنساش انها هتطلع قيمه موجبه او سالبه. اكس تساوي موجب وسالب جذر 25 5. اللي بعدها هنا الناقص تروح الناحيه الثانيه زائد 7، ودي موجب 2 اكس تكعيب تيجي هنا سالب 2 اكس تكعيب. اتفضل عندك 3 اكس تكعيب ناقص 2 اكس تكعيب تساوي 20 زائد 7 27. حاضر. 3 كيلو فاكهه ناقص 2 كيلو فاكهه، اتفضل لك كيلو فاكهه يساوي 27. خد الجذر التكعيبي خد الجذر التكعيبي دي مع دي راحت. اتفضل عندك اكس تساوي جذر تكعيبي لل 27 3. خلصت يا سيدي. نشوف اللي بعديه. اوجد في ابسط صوره. حاضر اهو. تعال بسم الله. واي خد واحده منهم واجمع الاسس. سالب 3 طبعا 2 و3 5. سالب 7 سالب 7 زائد 5 يدي لك سالب 2 على واي خد واحده منهم اجمع الاسس. سالب 4 ناقص 2 سالب 6. الكلام ده يساوي واي خد واحده منهم. اللي مش فاهم يا جماعه اللي انا بحله ده يرجع يشوف الفيديوهات، يعني اجتهد كده ايه وشد حيلك وخلي عندك دم وارجع ذاكر. انا مش فاهم اللي بتعمله. عند الضرب بجمع الاسس، عند الجسم اطرح الاسس. سالب 2 ناقص السالب 6 اهو. الكلام ده يدي لك واي. سالب موجب سالب 2 زائد 6 يدينا 4. بس خلاص دي القصه كلها. تعال نكمل بسرعه عايزين نخلص، ده احنا عندنا 3 ورقات هنحلهم النهارده. اكتب ناتج كل مما ياتي بالصيغه العلميه. ماشي حاضر. لو عايزها بالصيغه الافريقيه حتى هنكتبها. قلت لك الكبير بيروح للصغير. طيب يبقى اس 8 دي هقسمها ل 10 في 10 اس 7. ماشي. واخد قلت ال 10 دي اضربها في 5 و2 بقت 52 في طبعا 10 ضربتها في 5 و2 طلعت 52. اتفضل عندك 10 اس 7 زائد 6 و3 في 10 اس 7. ماشي. خد ال 10 اس 7 عامل مشترك، لما اخدها من هنا يتفضل 52 زائد لما اخدها من هنا يتفضل 6 و3 من 10. خلاص ماشي. اجمع 52 و6 58 و3 من 10 اهو بالمنظر ده 58 و3 من 10. كل ده مضروب في كام؟ في 10 اس 7. هل ده بالصيغه العلميه؟ لا والله. ليه؟ اصل يا مستر ده رقم اكبر من ال10. ارجع للفيديوهات لو انت مش فاهم. اللهم اني بلغت. العلامه العشريه هنا اتحركت مره للشمال. بضرب في 10 اس 1 بقت 5 علامه 8 3 في 10 اس 7 في 10 اس 1 باخد واحده منهم واجمع الاسس. 7 و1 8. خلصت يا سيدي المساله الاولى. عمليه الضرب مفيش اسهل منها. بضرب الارقام في بعض. 10 اس 3 اس سالب 3 في 10 اس سالب 5 اخد واحده منهم اجمع الاسس. سالب 3 ناقص 5 سالب 8 واضرب الارقام في بعض. 6 و4 في 2 91. شوف هتطلع كام والزقها جنب دي وخلصت المساله. خلاص سهله وبسيطه. مش على اللي بعديه. ماشي. ايه ده لا اله الا الله. سهله. طيب مكعب حجمه 125 سم. عارفين ان حجم المكعب يساوي ال في ال اللي هي كنت بقول عليها ال تكعيب.
هو بقى مديلك ال تكعيب دي ب 125. خد جذر تكعيبي، خد جذر تكعيبي، دي مع دي راحت. اتفضل ان ال تساوي جذر تكعيب ال 125 5. كده انت جبت مين؟ انت جبت طول الحرف طلع ب5. طيب امسح بقى ده كله كده، مش عايزه انا اهم حاجه عندي ان انا جبت طول الحرف ب5 او طول الضلع ب5. ماشي. ايه اللي انا هعمله؟ عايز المساحه الجانبيه والمساحه الكليه. كان في قانون بيقول لك ان المساحه الجانبيه، انا ما شرحتوش اديني بشرحه تاني، تساوي 4 اس تربيع. وكان في قانون بيقول لك ان المساحه الكليه كم وجه؟ هما 6 اوجه، يبقى 6 في اس تربيع، او هي 6 اس تربيع. طيب اس جبتها ب5، 5 تربيع 25، 4 في 25 100. خليك فاكر انها مديها لك بالسنتي ولا مديها لك بالمساوي سنتيمتر. سنتيمتر. المساحه الكليه 6 في اس تربيع، اتفقت ان اس ب5 اس تربيع 25، 6 في 25 تدي لك 150 سنتيمتر مربع. بس خلاص، خلصت خلاص. يبقى انت تحفظ قوانين المساحه الكليه والجانبيه، 4 اس تربيع و6 اس تربيع. اذا كانت اكس سالب 2 وواي ب3 فوجد قيمه. حاضر، اكس سالب 2 احوش اكس واحط قيمتها سالب 2، واي 3 يبقى اس 3. الكلام ده يساوي، طبعا لو الاس فردي ما بيأثرش في السالب، 2 تكعيب ب8. الاولى خلصت. اللي بعدها واي ب3 يبقى سالب 3 لكل اس 3، السالب ينزل، 3 اس 3 27. اللي بعده اكس بسالب 2 زائد الواي ب3 كل اس 2، سالب 2 زائد 3 يدي لك 1، 1 اس 2 ب1. خلاص. عايزك كده ايه تركز، ركز. الترتيب التصاعدي ده لا يا تعال، كلام قديم ما بيجيش في الامتحانات بس يلا ماشي. بالنسبه للترتيب التصاعدي خليهم لي كلهم اس 12 اهو، فاضل لك بس دي تبقى اس 12. يعني عايز تضرب في 10 اس 1 او وتقسم على 10 اس 1، اضرب في 10 واقسم على 10. لما تقسم على 10 دي بتيجي مره كده بقت 7 علامه 5 2 في 10 اس 12، وكل ده عندك 10 اس 12. بص بقى اكن ال 10 اس 12 مش موجوده، وابدا قارن تصاعديا. مين اصغر حاجه؟ عايزين من الصغير للكبير. 7 و2 من 10 اصغر حاجه، يلا 7 و2 من 10. بعد كده 7 و52. بعد كده خلصت دي وخلصت دي، فاضل لك 25 ولا 46؟ 25. بعد كده 46. طبعا ما حدش يكتبهم زي ما انا كاتبهم كده، هتكتبهم بالاصل بتاعهم. يعني هنا 7 و2 من 10 اكتبها 7 و2 من 10 في 10 اس 12، بعد كده 7 5 52 في 10 اس 12، او 7 او 75 و2 من 10 في 10 اس 11 كمان. افهم، يبقى احنا بنكتبها بصيغتها الاساسيه. خلاص. يبقى انا احول اول حاجه اخليهم كلهم نفس الاسس، وبعد كده احل وارتب براحتي. اختصر لابسط صوره، جذر 25 5، جذر 36 6، زائد جذر السالب 8 سالب 2، جذر ال 27 3، جذر تكعيبي طبعا، زائد 2 اس سالب 2. طبعا اس سالب بينزل في المقام موجب، بقى 1 على 2 اس 2، 2 اس 2 طبعا ب4، يعني ممكن اشيلها واكتبها ربع. ماشي. اجمع بقى خلاص. ايه المقام المشترك للكلام ده كله؟ هتجيب المقام المشترك يطلع 12. امتى الستة تبقى 12؟ لما اضربها في 2. اضرب دي في 2، 5 في 2 بقت 10 على 12، زائد امتى دي تبقى 12؟ لما اضربها في 4. اضرب البسطة في 4، يبقى المقام 12 سالب 2 في 4 بسالب 8، زائد امتى دي تبقى 12؟ لما اضرب في 3. اضرب في 3 باجي 3 على 12. اجمع بقى براحتك. 12 12 12 هتنزل 12. 10 ناقص 8 2، 2 زائد 3 5. خلص يا سيدي. خش على اللي بعديه. خلص الامتحان الاول. هو بس خلاص امتحان. انا فكرت والله 3 ورقات امتحان. انا اسف. احنا بنحل امتحان بقى ايه تراكمي بقى بالمره على الوحده الاولى. طب ما الموضوع بسيط اهو يا ولاد وسهل. امال كنا مصعبينه ليه؟ طيب سهل.
سهل، خلص يا اسف. لو في اي حاجه مش فاهمها ابعت لي على رقمي 010 29 150 44 7 وانا هشرحها لك بالتفصيل لو حاجه انا ما شرحتهاش او انت مش فاهمها في الشرح. خلاص، ارجع للفيديوهات القديمه شوفها، لو عجبتك ما تنساش طبعا تعمل اشتراك في القناه ولايك للفيديو، حاجتين بس سهلين جدا. خلاص، اشوفك على خير في درس جديد. كان معاك اخوك محمد فتحي، السلام عليكم.